كنشكر اللجنة المنظمة اللي نظمت هذا السباق في المستوى رغم الظروف اللي كانت الشتاء، ولكن كان نجاح كبير. وكنشكر يعني الساكنة ديال ام زكيد والجماعة، يعني الناس اللي فرحوا بنا وضيفونا، والحمد لله انني تمكنت بالفوز بالمركز الاول بعد تنافس كان قوي من الابطال المغاربة اللي كانوا تبارك الله يعني حاضرين. وانا فرحان لانني قدمت واحد المستوى كبير وتمكنت بالفوز بالمركز الاول، ويعني وكنتمنى هذه النسخة الاولى تكون يعني بداية النسخ القادمة. اولا كنشكر الرياضي الاول صاحب الجلاله الملك محمد السادس نصره الله، وكنشكر كذلك اللجنة المنظمة نظمت السباق ديال جماعة بومزكيد، وكنشكر كذلك رجال الدرك الملكي ورجال القوى المساعدة ورجال الهلال الاحمر، وكنشكر كذلك جميع المشاركين، وكنشكر الصحافة. والحمد لله 81 سنة، 10 اطفال و22 حفيد. والحمد لله كان نصح الشباب على الرياضة والدراسة وبر الوالدين والصلاة وقراءة القران والزواج، وكنهيهم على التدخين والمخدرات والمسكرات، تعاطي الآفة الخطيرة، السم القاتل هو التدخين. والحمد لله كما قال الله سبحانه: انما الخمر والميسير والانصاب والازلام والعمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون، صدق الله العظيم. والحمد لله انا لعبت في المغرب من طنجه الى الداخلة 439 سباق ديال اليوم، 439 سباق من طنجه الى الداخلة. والحمد لله كنطلب الله، كنحمد الله ونشكر على الصحة النعمة اللي عطانا الله سبحانه. ولكن كاين بعض البشر ما عرفش شنو هذا الجسم، شنو هو هذا الجسم، هذا البني ديال الله سبحانه، وش علاه هو شراه، علاه رهنو، علاه كراه، علاه ورثو من والديه. لا، هذا الجسم عطانا الله خصنا نتهلاو فيه، ماشي نقتلوه بالتدخين والمخدرات. حشومه هذا، حشومه هذا. الانسان خصنا داك الشيء اللي فرض علينا الله كاع ما كنديروه، الصلاة وبعد الصيام الليل الخميس والاثنين وبعد المسائل فيهم الخير والحسنات. ولكن البشر يريح في القهوة ويتدخل مع راسو، قال لك انا هو انا صافي. الحمد لله كما السباق يعني داز في المستوى، والحمد لله تمكنا من اننا نجلبوا يعني ابرز اجواد العدائين اللي كاينين في المغرب واللي عندهم تجربه كبيرة على الصعيد الوطني والدولي. والحمد لله حتى التوقيت اللي تلعب كان واحد التوقيت اللي هو في المستوى 28 دقيقة 50، وفي هذه الاجواء اللي هي صعيبة بزاف. ومن هذا المنبر كنبغي نوجه شكر جزيل يعني لجميع اعضاء الجمعية الرياضية في المسجد، وكذلك الساكنة ديال في المسجد بصفة عامة، وكذلك السيد رئيس جماعة في المسجد على التعاون ديالو، وجميع السلطات يعني القوات المساعدة ولا الناس ديال الوقاية المدنية ولا كذلك الهلال الاحمر ولا جميع الناس اللي ساهموا في التنظيم ونجاح ديال التظاهرة هذه. ونضرب لكم موعد ان شاء الله السنة المقبلة غادي تكون ان شاء الله يعني نسخه دولية. ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس باش يوصلك جديد الفيديوهات.